السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أحبائي الكرام. إذن اليوم سوف نتطرق إلى نموذج ثاني بالنسبة للمستوى الثالث لمادة الرياضيات. إذن قبل أن نبدأ أحبائي، إذن لا تنسوا، إذا كنت لأول مرة ترى قناتي، لا تنسى أن تبخل علينا بالاشتراك وكذلك الضغط على زر الإعجاب لكي تدعمني ويكون المزيد إن شاء الله من التمارين وأيضا نماذج امتحانات بالنسبة لجميع المواد. إذن التمرين رقم 1، أحسب ما يلي. إذا لاحظوا هنا سوف نحسب ماذا؟ لدينا أعداد كسرية. إذا أول شيء لدينا جمع طرح ثم جمع. إذا أول شيء يجب أن أرى هنا المقام. إذا لدينا البسط 3/4 5/4. إذا بما أن لدينا نفس المقام الذي هو 4، إذا يمكن أن نجمع البسوط أو البسطين. إذا القاعدة التي تقول إذا كان لدينا نفس المقام إذا يسهل علينا أن نجمع بسطيهما. إذا هنا سوف نقول بما أن لديهم نفس المقام 3 زائد 5/4 تساوي 8/4. التمرين العملية الثانية 10/2 ناقص 5/2. إذا 10/2 ناقص 5/2. إذا لدينا نفس المقام، إذا نفس الشيء نقول 10 ناقص 5/2 تساوي ماذا؟ 5/2. العملية الموالية هي عملية جمع 6/7 زائد 5/7. نفس الشيء بما أن نفس المقام 7، إذا 6 زائد 5/7 تساوي 11/7. إذا وهذه هي النتيجة بالنسبة لكل عدد كسري. L'exercice 2, j'utilise plus grand ou bien plus petit et je compare plus petit. Pardon, ici, j'utilise plus petit ou bien plus grand et je compare les nombres suivants. هنا, regardez, on a 2 sur 5 et 4 sur 5, 7 sur 8 et 3 sur 8. Et ils ont donné des cases qui nous aident à trouver quel est le plus grand. Alors, regardez ici, on a le même ici le même dénominateur. إذا le dénominateur المقام le numérateur يعني البسط. Alors le principe ou bien la base dit quoi? Donc il dit que si on a le même dénominateur, donc c'est facile à calculer le numérateur ou bien à comparer. إذا la comparaison, ça veut dire j'utilise plus grand ou bien plus petit. Alors, puisque c'est la même chose, puisque on a le même dénominateur, on peut comparer, ça veut dire, je peux dire que 2 donc est plus petit que 4, alors 2/5 donc c'est plus petit que 4 sur 5. Ici, il nous aide, ça veut dire les cases qui sont coloriées, c'est 2, alors 2. Ici, on a 2 sur 5, alors on a 5 cases. Ici, 4 sur 5, alors c'est 4. Alors, 4, c'est plus grand que 2. Deuxième opération, on a 7 sur 8 et 3 sur 8. Alors, puisqu'on a le même dénominateur, donc on peut dire que 7 c'est plus grand que 3. Alors, 7 sur 8 c'est plus grand que 3 sur 8. Qu'on peut utiliser, bien sûr, ces cases. Lorsque je dis 7, alors c'est 7. Lorsque je dis 3, alors c'est 7 plus grand que 3. Alors 7 sur 8, c'est plus grand que 3 sur 8. إذن التمرين الرقم 3 يمثل المخطط معطيات لعدد صناديق السكر التي يبيعها تاجر طيلة أيام الأسبوع. لاحظوا المبيان ماذا يبين لنا أو المخطط. لدينا الأيام من الاثنين إلى السبت، ولدينا هنا ماذا؟ عدد صناديق السكر. إذن السؤال ماذا يقول؟ ما هو اليوم الذي باع فيه التاجر أقل عدد من صناديق السكر؟ إذا لاحظوا هنا المبيان. إذا سوف نرى
إذا هنا أقل، إذا هو يوم ماذا؟ يوم الأربعاء، بحيث كم باع 3 صناديق. إذا اليوم الذي باع فيه التاجر أقل من صناديق السكر هو يوم الأربعاء. إذا يوم الأربعاء. السؤال رقم 2: ما هو مجموع الصناديق التي باعها يومي الأربعاء والسبت؟ إذا هنا يجب أن نحسب مجموع الصناديق. إذا عندما نقول مجموع بمعنى سوف نستعمل عملية الجمع. إذا نرى يوم الأربعاء، إذا قلنا لدينا كم من صندوق؟ 3. يوم السبت كم من صندوق؟ 6. إذا 6 زائد 3 تساوي 9. إذا مجموع الصناديق التي باعها هي 9. إذا هي 9. السؤال الموالي: ما هو عدد الصناديق التي باعها التاجر يوم الجمعة؟ لاحظوا يوم الجمعة، إذا كم باع؟ باع 18. إذا عدد الصناديق التي باعها التاجر هي يوم الجمعة هي ماذا؟ أو هو عدد، إذا هو 18 صندوقا. ننتقل الآن إلى التمرين رقم ماذا؟ رقم 4، اللي هو عبارة عن الشكل، بحيث لدينا السؤال يقول: أرسم مماثل الشكل التالي بالنسبة للخط السميك. إذا لاحظوا هذا الشكل سوف نرسم المماثل له، بحيث المماثل وماذا؟ عندما نأخذ الصورة المماثلة ونريد أن نطبقها على الصورة الأصلية، إذا هنا ستنطبق عليها. وهذا المحور يسمى دونك محور التماثل. نقول أكس سيمتريك. إذا نأخذ قلم الرصاص ونرسم. إذا قلنا بالنسبة للتمرين رقم 4: أرسم مماثل الشكل التالي بالنسبة للخط السميك. إذا لاحظوا هذا الشكل لدينا سوف نرسم المماثل. إذا يفصل بينهما ماذا؟ هذا الخط الذي يسمى بمحور التماثل أكسيمتريك. إذا أول شيء قبل أن نرسم يجب أن نأخذ أو هنا بالنسبة لنا لهذه الرؤوس أو النقط، بحيث هي التي سنقوم أولا برسمها. إذا لاحظوا معي، إذا لاحظوا هنا التربيعات 1 دائما نحسب هنا. إذا دائما هذا يكون عكس بالنسبة إذا قلنا هنا يسار، إذا هنا يمين، بحيث يحدنا هذا الخط الذي هو قلنا محور التماثل يساعدنا على أن نرسم المماثل لهذا الشكل. إذا 1 2 3 4 1 2 3 4. إذا نأخذ هنا النقطتين، نفس الشيء هنا بالنسبة لنا 1 2 1 2. إذا نرسم النقطتين قلنا هنا، ثم لدينا هنا النقطة، ثم النقطة الموالية، ثم نأخذ المسطرة لنصل هذه النقط. إذا نأخذ المسطرة ونقوم بربط هذه النقط لكي نحصل على الرسم المماثل لهذا الشكل الذي لدينا. نصل، وبهذا نكون قد أنشأنا هذا الشكل، يعني المماثل له. بالنسبة للتمرين رقم 5: أرسم مثلث قائم الزاوية باستعمال الأدوات الهندسية. إذا الأداة الهندسية التي نستعملها لرسم مثلث قائم الزاوية وهي ما نسميها هذه بالمزوات، أو مرادف آخر نقول الكوس، بالفرنسية اونيكير. إذا هذه المزوات لاحظوا معي فهي على شكل حرف L، على شكل حرف L. دائما هذا الرأس دائما هنا بالنسبة لنا هو الذي نقيس به الزاوية القائمة، بحيث نضعها على الضلع. لاحظوا هنا طلب منا أن نرسم المثلث قائم الزاوية ولكن لم يعطينا القياس. إذا لديك الاختيار في أن تأخذ القياس كما شئت. نأخذ مثلا أنا هنا، إذا يمكن هنا أولا أن نستعمل مسطرة في رسم الضلع الأول، أو هكذا أستعمل المزوات يعني أو مسطرة. إذا لاحظوا معي
إذا هنا سأستعمل الميزوات هنا كمسطرة. إذا لاحظوا هنا معي أخذ 5. إذا أخذ الضلع الأول فيه 5 سنتيمترات. نعرف أن المثلث لديه 3 أضلاع. الآن يجب أن أرسم الزاوية القائمة. إذا كيف؟ لاحظوا معي، أضع هكذا المثلث، حافة المثلث على الضلع. Alors regardez يعني le bord ديال du équerre. Alors comme ça. إذا لاحظوا معي، ثم أرسم ما نسميها إذا بالزاوية. نرسم الضلع الموالي بحيث لدينا هنا زاوية قائمة. ولا ننسى أن نضع علامة الزاوية القائمة بحيث نضع مربع صغير ونلونه. ثم نكمل الضلع الأخير وهو الضلع الثالث. إذا قلت أحبائي خذ بالنسبة للقياسات كما شئت. أخذت في هذا الضلع 5 سنتيمترات. هذا الضلع كم أخذت؟ أخذت 3. لاحظوا إذا 3.5 سنتيمتر. ثم أرسم الضلع الأخير، الضلع الثالث بالمسطرة. وهكذا نكون قد أنشأنا مثلث قائم الزاوية. كما يمكن لك، يمكن أن ترسمه هكذا. لاحظوا معي، أخذ يعني كما شئت. أخذ مثلا هكذا، أرسم المثلث الثاني. لاحظوا معي، أخذ هذه هي الزاوية القائمة هكذا، يعني أخذ نموذج آخر. لاحظوا إذا هنا لدينا زاوية قائمة بحيث أضع علامة الزاوية القائمة. ثم أرسم الضلع الثالث. وبهكذا نكون قد أنشأنا مثلث قائم الزاوية. إذن هذا نموذج وهذا نموذج. إذا نكون هنا أحبائي قد أنهينا نموذج بالنسبة للمستوى الثالث. ولنا لقاء إن شاء الله والمزيد إن شاء الله من الفروض والامتحانات للمستوى السادس إن شاء الله. إذا أحبائي لا تنسوا أن تشجعوا هذه القناة، فأنا مستمرة بتشجيعاتكم. ولا تنسوا الضغط على زر الجرس، فهذا يشجعني أن أعطي أكثر فأكثر. وإذا كان لديكم أي تعليق أو تعقيب أو استفسار اكتبوا لي في التعليقات. دمتم في رعاية الله وإلى اللقاء.